دير فيديو. هذا ال îlot 3، هذا îlot 3. فيها خدمه، فيها خدمه، يخدموا تاع الله راح يراقب الجبال. ها îlot 2 كلشي راه حابس، كلشي راه حابس عندهم. يوم الجمعة. يوم الجمعة كلشي راه مبلع. بدنا ندخلو نشوفو ما كانش، ندخلو نضربو طلة ما كانش كيفاش. 3 و10. هذا شو هذا؟ هذا normalement îlot 3، هذا bloc شو هذا؟ لا. راهم يخدموا تاع l'interphone يتكلم، راهم يخدموا ليا، مش يصنعوا، يخدموا هنا l'interphone راهي. الجبال اخوتي، الجبال جبال جبال اخوتي جبال. اشوفوا شكون رانا حل علينا، ضربوا طلة، راهم يخدموا هنا راسي. هذا 19 20، هذا bloc 20، وهذا bloc 21 و 22، تالي 22. انا راني هنا.